السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة الكرام، مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم ال PowerPoint. إن شاء الله في هذا الفيديو اليوم غادي نشوفوا كيفاش un texte ولا un titre ولا une phrase نديروا ليها l'arrière-plan ديالها une image. D'accord? Normalement حنا الحاجة اللي مولفين عليها هو un texte كنقدروا نديروا ليه، نبدلوا ليه la couleur ديالو tout simplement. Mais حنا اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الطريقة جديدة باش يمكن لينا نديروا une image في le fond ديال هذاك le texte. Donc اول حاجة غادي نمشيو نكتبوا un texte. Donc غنمشيو insertion، غادي نكتبوا شي حاجه. Donc غناخذوا par exemple WordArt، insertion WordArt، غناخذوا شي style مثلا هذا، وغادي نكتب Tech Pro، السمية ديال la chaîne ديالنا احمد. Voilà، غادي نكبر la taille، غنسيليكسيوني ال texte، غادي ندير في la taille، غنمشي l'accueil وغادي نكبر، par exemple غندير واحد 96. Sinon يمكن لي نزيد بهاد A, donc pour augmenter، و l'autre petite A, c'est pour réduire. D'accord? حنا غنزيدو شوية في la taille، نكبرو. Voilà, donc غنديرو 138, c'est bon، مزيان. Donc غنحاول نسونطري هاد le texte sur هاد la page. Voilà, d'accord, c'est bon. هنا قلنا حنا مولفين انك يمكن نبدل la couleur من هنايا من A, d'accord? نبدل la couleur ديال ال texte. Mais حنا اليوم ما بغيناش نديرو la couleur، بغينا نديرو quoi? بغينا نديرو une image في l'arrière-plan ديالو، في le fond ديالو. Donc اول حاجة غنمشي en insertion ونديرو une image sur cet appareil. Voilà، غنقلب على une image. Par exemple انا ما عنديش des images، donc غناخذ هذه، غنخدم بها، ندير لها insérer. Donc غنحاول نكبر l'image، نكبرها باش تجي تكون على نفس la taille ديال ال titre ولا ديال la phrase. D'accord? من بعد غادي هاد l'image نديرها comme arrière-plan، خصنا نديرها في l'arrière-plan، في الخلفية ديال، المهم تكون في l'arrière-plan. غنكليكي على bouton droit وعندنا arrière-plan، وغنجي هنا وغندير arrière-plan. Voilà, très bien. كنخلي la sélection. Donc normalement خصني نسيليكسيوني les deux، نسيليكسيون l'arrière-plan بوحدو، نسيليكسيون ال texte بوحدو. خاصني نبدا l'image الاولى، كنسيليكسيون l'image الاولى من ال clavier، كديروا la touche shift. La touche shift normalement كتكون فوق من ال majuscule، واحد la flèche، عندنا واحد flèche vers le haut. كاينين جوج، كاينه وحده هنايا وحده هنايا، على droite وحده à gauche du clavier. D'accord? Donc غنديروا la touche shift، كنقمرك la touche shift ونمشي نسيليكسيوني le titre بحال هكا. Voilà, donc بهاد l'ordre غادي نرد عليكم: كنسيليكسيون l'image الاولى، عاد كنسيليكسيوني ال titre. من بعد كنمشيو ل mise en forme وغنجيو هنايا fusionner les formes. Donc غتكليكيو على fusionner formes وغتاخدو هادي intersecter. D'accord? Voyez le résultat maintenant. Donc maintenant كيعطيني l'image ولات في l'arrière-plan. Donc قلنا كنسيليكسيوني، donc je vais annuler مع هاد la flèche annuler، كنسيليكسيوني l'arrière-plan هو الاول، كندير la touche shift ونكليك على le titre. من بعد كنمشيو ل mise en forme وكنجي fusionner les formes وكناخد intersecter. Donc voilà, donc درنا une image في le fond ديال واحد la phrase، ديال واحد le titre، ديال واحد le mot. Donc المهم حنا نعقلوا غير على الطريقة كيفاش خدمناها. Voilà، نتمنى هاد الدرس يكون فادكم ونتمنىكم تبارطاجيو هاد les vidéos مع الاصدقاء ديالكم حتى هما يستافدوا معنا وتعم الفائده. كنتمنى لكم كل التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.